نوقف على الباب، فوتي لجوا نشرب قهوة ومنحكي. هلا تأخرت على شغلي، أنا مضطرة أمشي. ومو بس هيك، بدر كمان مانو مثل ما عرفنا. كيف يعني بدر مو مثل ما عرفنا؟ عم تقولي الشاب غني، يعني شو بده بالحارة تبعنا؟ هذا اللي ما بعرفه. على فكرة ما بيهمني أعرف حياته ويصطفل فيها. ليكو ليكو، هي بدر وصل. أوعيك تحكي شي. أكيد لا، ما دخلني. بدر كيفك؟ منيح، أنت شو أخبارك؟ منيحة. شبه؟ يلا بشوفك تولاي. ماشي موفقة حبيبتي. روح. لميس لميس لميس، يلا تعا حبيبي. لميس ممكن توقفي شوي وتسمعيني؟ لميس قلي مين انت؟ جاوب على السؤال، مين انت؟ بدر اليتيم اللي بيشتغل بصف السيارات وما كمل تعليمه؟ ولا سامح ابن العيلة الغنية اللي عايش بفيلا؟ يلا جاوب، مو أصريت انه نحكي؟ قول يلا. اختي ليلاس خبرتني عنك، قالت لي وين ساكن وكيف عايش مع امك، وقالت لي ما بتشتغل شي كمان. انا شو قلت لك من اليوم الاول؟ باول يوم ما قلت لك انا وياك كل حدا من دنيا؟ وانت كذبت علي. بس انا كان بدي صدق، بدي صدق انك واحد فقير بس قدرت تشتري هالبيت، وانه السياره اللي معك على طول سياره رفيقك، وانه فيك تلبس ساعات غاليه وتدفع ثمن اي شيء بدك اياه. انا كان بدي صدق كل كذباتك من دون ما اشك فيك. ما بعرف ليش. لميس، من أول مرة تعرفنا فيها على بعض وأنت لحد هذا اليوم رافضة وجودي. يمكن كذبت، بس أنا الشخص نفسه. لميس، حياتي وكل اللي عشته قبلك ما كان له طعم، كانت فارغة. أنا ما في شي حلو بحياتي. شي بيحزن والله. أنت هلا عم تستجر عواطفي؟ لا ما كان هيك قصدي. بهمني تعرفي إنه كل اللي عشته لحد هذا اليوم ما كان في شي حلو. لميس أنا لساتني بدر اللي بتعرفيه، لساتني نفسه. أنا ما بعرف